العقبات وهذه الممارسات الدنيئة تجاه إخواننا في الريف. أقول كفى كفى، لأنه وصل السيل الزبا. كفى 59، كفى 52، كفى 84 مقابر جماعية، كفى إحراق الناس في البنكة، لأن هذه الجرائم ترقى إلى مستوى جرائم الحرب. أنا شخصيا أطالب المجتمع الدولي بمحاكمة النظام السياسي في المغرب كمجرم حرب وشكل من أشكال العنصرية، لأن الريفيين نتبرأ بهذه الممارسة الدنيئة ونقول اليوم محسن وغدا شكون اللي غادي يكون. إذن الآن سنضع حدا لهذه الممارسات، سننتفض، والمسيرات في الريف كله يوم بعد يوم ما غاديش نرجعوا للديور ديالنا إلى أن يتحقق العدل في الريف. وبالمناسبة نقول للمسؤولين المغاربة هزوا علينا الخنازير ديال الخليج، حنا ما عندناش ما نديروا الفلوس ديال المني، ما عندناش سياسة السياحة الجنسية، بناتنا شريفات، ولادنا نحافظوا عليهم. إلا بغيتوا تمارسوا الممارسة الجنسية